تحياتي. حميد زوالي هند قديمة تاع زمانه، في الوقت الحالي قليل ويبيع العصبانه. خويا مغني الباوي ancien فنان، داخلها حطات وكي واعر في اللقطات. عندك سكيرانشي زعما من نوع اللي يطيرا، راه عند الغاشي طايح واعر وخطيرا، هاكا ما يفوتك شي سامح وقلبه كبيرا، يبحل وصنديد وما يفوتكش خويا حميد. 90 يا ودي كنا في التسعين، 90 la nostalgie والوقت الزين، 90 نضربوها في التسعين، la nostalgie والوقت الزين. هكذا ها دورها خويا دورها. يا غير الشبيبة خدامين دايرين التاويلا، هكذا تحدينا وتخطينا العراقيلا، حنت يدينا بيناها بالدليلا، شطارة والخدمة والفرقة ناشطة ديما. الشبان ونضنا شمرنا على اليدينا، فترة لمتنا مع خوتنا الفنانين، نحيو فرقتنا وتاني قاع تقنينا، سبناها وضربنا ولصقناها في التسعينة. يا ودي كنا في التسعينة، la nostalgie والوقت الزينة. ودي كنا في التسعينة، la nostalgie والوقت الزينة. ايه ادخل. Bonjour، انت هو ستيل جيت؟ Oui. اه الله يبارك، عمري ما سمعت بهاد le nom. تعرفي بيل جيت؟ Oui, bien sûr. وليد خالتي. ماشي هو في l'informatique؟ اوه تفهمي بزاف تيا، خرجي خرجي. خلاص خلاص مسيو، على بالك باللي الله يبارك نتايا تجي عليك star de cinéma. شوف باش نتفاهموا، انا راني موجدت لك الشيك تاع 3 millions euros. 3 millions euros؟ نهضروا على appartement في برشلونه vue sur mer، تهضري لي 3 millions euros، c'est معليش غير هاد الخطره. اي معليش هاد الخطره هذه. سكيلاتشي طوت عليا خويا، طوت عليا. سكيلاتشي؟ شكون سكيلاتشي؟ ما نعرفش سكيلاتشي انايا، منين خرجت؟ منين دخلت؟ Sécurité. Sécurité، sécurité اختي، هذا escroc، c'est un escroc et c'est mon ami intime ونموت عليه. ما ديريش عليه، ما نعرفوش انا، منين جيتني؟ ديري عليا، ديري عليا تنجحي، روحي ديري affaire مع واحد اخر. Voilà voilà ma belle، voilà. موت عليك سكيلاتشي. Changement de style. Oui oui. Non. Oui. Non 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 non. دراهم دراهم. ما سكيلاتشي؟ ما كان سكيلاتشي لا والو، راك مع ستيل جيت. طلع دراهم. ستيل جيت؟ شكون هذا ستيل جيت تاني عليا؟ انت تعرف بيل جيت، انا ستيل جيت. اطلع دراهم. كان الرهش. دراهم. وخر عليك. دراهم دراهم. Oui oui. الو بيعها في برشلونه تاع appartement، خسرتها لي الولد. عندك appartement في برشلونه؟ انت تريكو تاع برشلونه ما عندكش. Oui. حكمتك، طلع بيهم، طلع بيهم. ما عنديش. طلع بيهم. ما عنديش. Oui، بال plan، oui، ضربني بال plan. طلع بيهم. بال plan الراس. طلع. شحال كاين هنا؟ 22,000، 22. 3 مليون اورو الولد، 3 مليون. شحال؟ 3 مليون اورو. دقني دقني دقني، شوف خدمي، من نجيب لك 3 مليون d'euros انا؟ ما عندكش؟ ما عنديش. ايوا وضعية البطاقة. اه، بيت بطني، بيت بطني، ديرها خالي هذه، oui، ديرها خالي من يجيك اي حاجة طردقت. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم عندنا خرجه ميدانية لمعاينه السكنات الاجتماعية الراقية الموزعه في اطار البرنامج، سكنات اجتماعية راقية جدا. يلا نكتشفوا مع بعض، راح تشوفوا بعينيكم، احنا ما نكذبوش، احنا نقولوا الصح. هيا معايا. راقية يا بنتي؟ هذه براكة راكي تشوفي فيها راقية؟ أنا من 62 وأنا ندير في الطلب باش يعطوني سكنة، ما عطاونيش. يا بنتي راني مغبونة، راني مغبونة، أعطوني سكنة، أعطوني سكنة. هيا عاود عاود نصوروا منا. وكما تشاهدون مشاهدينا الكرام، هذه العائلة السعيدة وهذا الطفل الجميل الهادئ. ما تخلعيش يا بنتي، ما تخلعيش، ما يعادش يا بنتي. كاين اللي فيه مرض الكلب وهو فيه مرض الحمير. راني مغبونة يا بنتي، عطوني سكنة، عطوني سكنة في وجه ربي، عطوني سكنة، راني مغبونة يا عباد الله، راني مغبونة، راني مغبونة. وكما تشاهدون مشاهدينا الكرام، السعادة تغمر هذه السيدة وكل الظروف متوفرة، الغاز متوفر، الماء موجود يوميا. يا بنتي هذه 10 أيام ما جاش الماء هنا في وهران، الله ينعل الشيطان. الصورة تتحدث أمامكم مشاهدينا الكرام. والغاز أيضا، تنعمون بالدفء سيدتي، ما شاء الله. أنا عظامي راهم جامدين وانت تقولي الدفء، وراه الدفء وراه، أنا ما عنديش كاع الغاز، القرعة قاوية، راني مغبونة، راني مغبونة. هذا هو الغاز متوفر دائما وأبدا. أعطوني سكنة يا بنتي، راني مغبونة. شوفي عندي المرضى، أنا مريض معوق، عندي حتى ولد خويا مسكين تاني مريض كاع مقرمد، راني مغبونة، أعطوني سكنة، أعطوني سكنة. عمزي الإذاعة. شكون هذا؟ دقيقة أختي، حاجة en famille. كم هذه عمتي، هذه عمتي. نقول لك حاجة، شكون هذا؟ عمك راه مريض مسكين ما نعرفش. بيع الكاشيات اسكوبار هذا. ناض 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 ناض، انتوما ديروا خلاص في البلاد، ها انتوما ديروا مشاكل الحكومة، الحكومة متهنية فيكم. انت فنان؟ Oui، فنان و je suis un artiste engagé. هذيك تشوف فيها دات trois fois logement social، خطره درت تاع ضحايا الارهاب زعما تهلاو فيها الحكومه، خطره trafiquتني وخطره درنا affaire انا وياها، بعته مفتاحني عاقل الوحدة الشيبانيه 250 مليون، ولا تهلط فيا عطاتني 200 mille. اذا راكم مستافدين العديد من المرات في توزيع السكنات. هي مستافده، انا comme un artiste انا jamais استفدت، انا الحكومة jamais عاونتني، انا ما عاونونيش حقوق المؤلف وهولندا. وزارة الثقافة والاعلام دائما تدعم الفنان والممثلين. وين شكون ما شتيها انت دعمتني؟ شتيها دعمتني انت؟ انا jamais دعموني، انا لازم تعاونوني انت تاع الاذاعة. واه. ها ça y est، respectez-moi. Alors l'artiste en Algérie il est respectueux. Alors عجبتني لبستك هذه، لبستك تاع برا؟ لا، هذه تاع تلفزيون يا جاتني غاية. تما انت خرج عليك اغنية، عندي اغنية كتبتها في 94 تقول هاي تبغي تستيكي. لا لا. تعرفيها؟ انا صاحبتي انتم هاتوا نحكي معاك، راهي ما عندك والو حشيه؟ لا ما عندي والو. Oui, bonjour le jour. Comment ça va؟ سكيلاتشي صاحبي. هضر الولد بتاعت لي سكيلاتشي، بتاعت لي ستيل جيت. شو ولا؟ ستيل جيت. زعماك شو ولا انت زعماك بيل جيت؟ وين يبان بيل جيت؟ عندي 1 مليون d'euros الولد. هذه رمانك تبرك خاويتي. بها اليوم؟ اليوم راهي ناشطة اليوم. ها؟ شو هذا؟ السلام عليكم، معكم سي المندوب. عندنا كلش خويا، عندنا كلش. C'est quoi المندوب؟ مندوب c'est la chanson espagnole وعاودها جزائري، قالها قطعي لي القش وندبي لي اللوز. C'est pour ça يعيطوا لكم مندوب. C'est ça. En même temps contrôleur de Covid et le bavette. C'est quoi le bavette؟ Le bavette est mot italien، c'est-à-dire le vête. Oui، vête، vête نديرها مباري في الحمام. صح، عندك bavette؟ Oui, j'ai ma bavette. Voilà. هذه هكا pour les traditions. Voilà. هاي ها ينرفيك واحد غير من تم طلع عليه. وانا عندي pour homme. عندنا كاع les catégories كاع. تجلسي بها، تلعب بها مع دراري صغار، تخطي روحك بها، كلشي. Oui, très bien. وعندكم le gel électrique؟ اه هيدروليك، تهضروا غير français مندوب، الله يبارك. Voilà صابون تاع الطرف هذا، شوف جدره تاع لحالك. وعندي ال matériel، عندي الطيس، طاسه، عندي طاسه، الطاسه هذه ها خويا شلل بها غاية الرغوي الرغوي الرغوي. عندي صباح نستنجى بها، و des fois ميكون في الحمام نديها معايا، ها مي تضربني غمه ونعطش، نحل السباله هذيك البارده كليرو يا راسكي لاتشي. يا سلام. Très bien, très bien. وكاينه حاجة جماعه، اكدوا لي على التباعد، راه عندكم من المتر حتى 1 كيلومتر. 1 كيلومتر ما نسلبي واحد في سيق انا 1 كيلومتر، ها مالك emporter. وزيد بزيادة راني ساعة ساعة نضرب دوره في هذا ال marché، راكم محسوسين، راكم اسخات خطوتيف. هذه انا غير تاع طاسه، مالك شي طاسه طاسه طاسه، شلل شلل خويا كي نبغي نشلل. اسمعني اسمعني، ما قلتلاش باللي فاميلتي راه جاي عندي خالي وصاي، انا عمتي تبريز منها وعندي سكيلاتشي. كيما نديروا الامن ونديروا طلقني تباعد، طلقني تباعد. شنو قلت عليها؟ خالي قاضي، اي حاجة اللي تعجبني فيك مقمن جا وحده عندي ضيف وحده. ولدي حميد، لا راني جاي معايا ال groupe، وهذا ال groupe بارح خدموا عرس وما بغاش يدخلوا لديارهم، باتوني في l'auto، ما عنديش كي ندير لهم، جبتهم معايا. Groupe. استغل استغل، هيا معايا. انا جينا دايرين سلام. نحكي معك. خالي شو انا هذا خالي déjà محاقريني في الحومه هذه تسلك عليا، بصح ما تجيبليش الجيش كورونا كوفيد. يا على بالي بلي كورونا وعلى بالي التباعد 2 مترات بينك وبينها، وحنا غادي نديروها سيدي. بصح ما كلمكش حاجه، خرج قانون اللي ما يحترمش الوقاية والعلاج يبلعوني الحانوت. شكون يبلع لك؟ انا هنا خالق انا ويبلعوا لك الحانوت؟ يا هذا من هاد الهضرة اللي هي تاعك. هاو هاو انا عندي العرف، عندي الكتاف انايا. عندك كتاف؟ هاو تاع كتاف؟ يا انا شغل les agents sécurité تاع كاع السبيطارات نعرفهم. عندك لا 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 ما تقول لي والو، ما اسمع والو، انا ما اسمع والو. وهادو اللي راك تهضر عليهم انت هادو كاع ما دايرينش ال vaccin، بصح عندهم كارطه. هيا صح، هيا صح. تسمى درك شاك باغي، شاك باغي. نشعلوها هيا. لا لا على بالي نيتكم ناقصه، لا لا مش ماشي ماشي هي ماشي هي. شاك دير؟ شاك دير خالي؟ الو شاك دير؟ الو، هو هنا l'indicateur تاع الكورونا. شحال عندكم من كاش؟ شحال؟ 300 زيد 600 زيد 600. وين 600؟ واحد حميد ولد اختي هذاك اللي يبيع كاسكروت. واه صاي صح، راك تعطس اخويا. ارجع ارجع ارجع. Mes amis, d'après l'expérience تاعي, il n'y a pas de Covid, il n'y a pas de corona, il n'y a rien du tout. C'est une guerre biologique والله العظيم. Alors تسعفوني ما تدخلوش في حيط، غادي ديروا عليهم غتدخلوا في حيط. ما كان لا كورونا لا والو، والله ما نسمع بهم. شوفوا يا جماعة، انا pour moi c'est une grippe politique. قاري قاري الله يبارك. واي ما كاش bavette، ما كاش قبل هذه bavette. والله ما عندي، والله نسيت، والله نسيت. ادوه la bavette. السلام عليكم، معكم لجنة مكافحة الكوفيد. هيلا دابا استعد. هذا نادي خطر تاع كوفيد، انا اللي عيطت لكم. انا ما كنت bavette، انا عندي الفيتر. صحيت، هيا 50,000 الواحد. يا 50,000 الواحد. 100,000 للجماعة، 100,000 للراس. J'ai pas d'argent، انا j'ai pas d'argent. هيا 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 هيا، روح اولا المصرية اولا، روح. انا عندي مناعة والله، انا باكل فول وطعميه وكل حاجة صحية. دوك نشوفوا، دوك نشوفوا هذه الطعمية، طعميه négatif. صحيح، تربح تربح. متشكر قوي، ربنا يكرمك. Au suivant، au suivant. 100,000 للراس. يا حل فمك. حرو. حرقتك؟ Oui. هيا négatif، راك تشم. الله يحفظك. عطس. لا لا لا، قسما بالله ما عطس. عطس. والله ما عطس. انا ما تديش bavette. والله ما عطس. انا ما تديش bavette. اي والله ما عطس. انا ما تديش bavette. اي لا ادوه. والله ما عطس. ادوه. هيا هيا، طلع يدك. كيف دير شوية؟ روح تراك positif، روح. هيا. السلام عليكم. والله السلام عليكم. خلي اروح اروح. راه خايف، راك خايف، ما تخافش ما تخافش. مشينيش. نحموك حنا، ما تخافش ما تخافش خويا، ما تخافش ما تخافش. راك تجيك الحمى؟ Des fois. تنوض في الليل؟ La toilette. تعرق؟ هذه vérification انك هو ماشي في داري عند vidéothèque. راني خدام الولد. ها؟ راني خدام الولد. قسما بالله لا هو le vrai سكيلاتشي، ما تحشمش escroc. شو انا ما ديرليش chasse parce que انا نفيق لك. هاي. لا سكيلاتشي لا والو، راني خدام على روحي، عندي 1 million d'euros الولد لازم لايمو، خليني نخدم على روحي. هيا هيا طلع. شو ولا بدخل لي هذا؟ هذا العشرة هذا دخلت لهم كاع انا coton-tige هذا. معليش، في اطار نفس الشيء ونفس السياق، عندنا كل الامكانيات باش نتهلاو في المرضى. كاين test واحد اخر خويا. L'odeur oui، مطوره. راهي جديدة، ما كاينش الريحة. راك positif، عندي 20 يوم ما بدلتهاش الولد. الله الله، تماني مريض. هاي راك مريض. راني مريض، ادوني ادوني ادوني. هلاك يا صاحبي، نحافظ عليك. الله يسلمك. نحافظ عليك خويا. الله يحفظك. صاحبي ادوه. ادوها l'escroc. انت نقول لك وخر اطلقوني. خالي تهلا في الطابله خالي. هيا يا جماعة، راني par intérim، رانا دايرين العصبان promotion. هيا عصبان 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 عصبان. حميد حميد، بالبركة عليك. انا مصاري صاحب خالك. ها ولا قولها كوفيد كوفيد. ان شاء الله ان شاء الله يبلغ، ستوصل بالخير ان شاء الله، توصل بسلامه. الله يسهل. Bye. هذا ماله، هذا مالك؟ Confinement. Confinement واه. Confinement. ما يسقسيك confinement، ما بدلتوش راكم ديروا فيه؟ تيو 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 واه. طلع وحدي، طلع وحدي. صح. عاودها لي، عاودها لي. Je vous observe. Observe. Je vous observe. Action. راكم محسوسين، راكم او je trop observe. Action. وراكم او je. Je vous observe. وراكم je vous observe. Je vous observe. Je vous observe. Je vous observe. 3, 2, 1 et action. Je vous observe. وراكم او je vous observe. حاجات خلاص اغف اغف. راكم محسوسين. اغف حاجات خلاص اغف. هي je vous observe. Observe. Je vous observe. Observe. الا تلفت حاجة خلاص باغف. قول observe، خليه. Observe. Voilà. Je vous observe. Je vous observe. Je observe. 3, 2, 1, Je vous observe. Action. وراكم محسوسين، وراكم. Je vous observe. 3, 2, 1, راكم محسوسين. Je vous observe. Je vous 3, observe. 2, 1, action. وراكم محسوسين، وراكم او je vous observe. حميد زوالي هند قديم تاع زمانه، في الوقت الحالي قليل ويبيع العصبانه. خويا مغني الباوي ancien فنان، داخلها حطات وكي واعر في اللقطات. عندك سكيلانشي زعما من نوع اللي يطيرا، راه عند الغاشي طايح واعر وخطيرا، هاكا ما يفوتك شي سامح وقلبه كبيرا، يبحل صنديد وما يفوتكش خويا حميد.